حياك الله ابو سعدون. لا لا، اليوم استلمت 5 ملايين. لا لا، 5 استلمتين. اي الحمد لله، ماشي ماشي ابو سعدون. هلا قافله، اكيد المحروسات هنا الفليسات. هسه هذا وين؟ بس دولار. كل هذا المخزن متروس زباين. اوف، شلون شغله هاي؟ خل اروح. تعال خالد، تعال. ايش عندك بالمخزن مالتي؟ وين؟ جيت اعدلك الصباين، صفتها. اه، صفر زباين. يلا، وقت الغداء تجي. والله خلاص، شفت الدعوة، قلت خلاص صفتها. نعم، دعوة. لا، كملت؟ كملت. عندك شنو؟ لا، رحم الله والديك، اروح لها. لا، ما تروح. الى وقت غدا ويصير غدا، والقرآن ما تروح اذا ما تغدى. رحم الله على والديك. يا ابو، حياكم. غدا غدا. غدا غدا، ورا الغدا ارش اتصرف وياك. امشي، حياك الله خالي، كثير الهلا. احنا شفناك حرامي، ها، بس قلت انا خمار ودك من الباب، خطيه. هذا انا مو حرامي، انا جيت لك، جيت اعدل لك الصباين. يلا خلص، انت ترى جوعان. اي جوعان. حياك الله وكثير الهلا. جبت لك لحم مال طلي هرفي وجبت لك دجاج شوي. معدل. ذوق لي، ذوق لي، ذوق لي هذا العود. هاك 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 يا ابو، حياك. اكل، لا تسعي خالي. ما استح، ما استح. اليوم اذا ما كملت الصينية غير العب العقال عليك تلعب. ارد عنك، شو طبعا المخزن صفط الصباين الحرامي. تفضل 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 تفضل. يا ولد، كل هذا الدجاج يا ولد بالتنور. يا ولد، يا ولد، هذا الدجاج تنور يا ولد، دجاج تنور. كنا بيدك. تعال تعال يا وش، حياكم. انا مو على شيء، بس قلت انت خطيه، خاف محتاج شيء وجوعان وما عندك شيء تاكله. اي والله. فكرمتك والله، والكرم لله. يعني هذا الموضوع، هذا الطريق لا تطب بيه بعد، ماشي؟ اذا جوعان تعال، هذا باب بيتي. يعني تسوى انت بعمرك وشبابك تطب حتى تفوق؟ ما يصير، ما يصير، ما يصير. يا ابو محمد، انت ليش كل شوية تقول لي تبوق؟ لا. انا شفتك رجال كبير وقلت هذا المخزن بيه غراض، خل افوت اعدل اياه، اكسب بيك اجر. جزاك الله خير. وكلني. وكلك والله، تبشر. شوف اللحم هذا. لحم هرفي مال الطلي، واضح. اكل يا كيف، اكل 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 اكل. تعال تعال تعال، مدلي حقي، مدلي يا وش، حياكم. هذا ابو البس. يلا جر جر يا كيفي، جر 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 جر. اويلي، يلا كل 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 كل، لا تستحي، اكل يا بش. حياكم ابو حميد، يا بش، حياكم. وشو، خلصت العظام؟ الله يهديكم، كملنا الصينية بعد. ابو محمد. ها. غدا وتغدينا. ايه. سولف من الاخير، وراك عشاء لو قموا لاهلي؟ هسه غديتك، هسه تقدر تروح لاهلك. شنو اقدر اروح لما تعشينا؟ شنو عشيك يعني؟ انا مسؤول بيك؟ هسه انا اكرمتك وغديتك، قوم يلا روح لاهلك، يلا قوم. ولك ترى ظل الصيح، لا قمت مش مصاري، ترى تعبت لو لا؟ تدري مصاري؟ ايه. يعني فوق ما انا كرمتك وجيتك ووقت غدا جاي بايقني وحرامي وتبوقني وجاي هسه تدري مصاري يا وين؟ والله الظاهر انت مو مال احترام، وانا احترمتك زيادة عن اللزوم. انت ما تستحي، كل شوية تضايقني. انا ما استحي يا ولد. عاد ايش عندك بالمخزن انت؟ عندك بالغلط. تاخذ سيلفي ويا المخزن؟ ترى ما تاخذ سيلفي ويا المخزن، ها؟ ولك والله اذا اشوفك هناك تحوم يم بيتي، اذا اشوفك تحوم يم بيتي، لا عندك مصاري يقدمك يا سيبندي يا منحط يا بلا اخلاق. هسه انت اكلت لحم؟ ايه. وراح تاكل عقل. يا وش، حياكم.